ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي واتبع سبيل من أناب إلي واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون ايوه حبيبي ايوه الله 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 وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على يا سلام الله اكبر وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن
تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. قول لي شيخ ابراهيم أبو وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إليه. واتبع سبيل من أناب إليه. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. جميلة دي. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. الله أكبر يا سيدي. إن ذلك من عزم الأمور. يا سلام. يا بني أقم الصلاة وأمر
إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى الله اكبر يا عم اللي بتقول انت الله على كيفك على مزاجك من انا قاعد بعيد الدور جاي ما خليكش ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور وإلى الله عاقبة الأمور
وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور يا ابو سمير ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله قل الحمد لله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون قل الحمد لله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد لله ما في السماوات والأرض لله